أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة زبر لام ألف مد زبر لا ألا همزة نون زير إن نون زبرنا إن ها من بيشهم إنهم ألا إنهم ها بيشه ميم لام بيشمل هم ميم فا بيشمف سين زير سي مفسي دال واو بيشدو مفسدو نون زبرنا مفسدون هم المفسدون واو زبر لام كري زبر لا ولا قاف لام زير كل لام ألف زبر لا ولكن لا ياشين زمر يش عين بيشعو يشعو را واو بيشرو يشعرو نون زبرنا يشعرون ولكن لا يشعرون وقف في حالة में ولكن لا يشعرون واو زبر همزة زير إي ذال ألف زبر ذا وإذا قاف يا زير قي لام زبر لا قيل وإذا قيل لام زبر لا ها من بيشهم لهم همزة كري زبر ميم زير مي آمي نون واو بيشنو آمنوا كاف زبر كا ميم ألف مد زبر ما كما همزة كري زبر ميم زبر ما آما نون نون زبرنا نون ألف زبرنا آمننا سين بيرسو آمن الناس قاف ألف زبر قا لام واو بيشلو قالوا همزة زبر نون أمزة بيشنو أنو ميم زير مي أنو مي نون بيشنو أنو مينو كاف زبركا ميم ألف مد زبر ما كما همزة كري زبر ميم زبر ما آما نون سين زبرنا السين بيرسو آمنسو فا زبر فا آمنسفا ها ألف مد زبر ها همزة بيش أو آمنسفهاء همزة زبر لام ألف مد زبر لا ألا همزة نون زير إن نون زبرنا إن ها من بيشهم إنهم ألا إنهم ها بيشه ميم سين بيش مس سين بيشسو همسو فا زبر فا همسفا ها ألف مد زبر ها همزة بيش أو هم السفهاء
واو زبر وا لام کڑی زبر لا ولا كاف لام زير كل لام ألف زبر لا ولكن لا يا عين زبر يع لام زبر لا يعلى ميم واو بيشمو يعلم نون زبرنا يعلمون وقف كي حالت में ولكن لا يعلمون واو زبر وا همزة زير إي وإي ذال ألف زبر ذا وإذا لام زبر لا قاف لام بيش قل لام زبر لا وإذا لقل ذال يذير ذي نون زبرنا وإذا لقوا الذين حمزة كري زبر ميم زبر ما آما نون واو بيشنو آمنوا قاف ألف زبر قا لام واو مد بيشلو قالوا همزة كري زبر ميم نون زبر من نون ألف زبرنا آمنا واو زبر وا همزة زير إي وإي ذال ألف زبر ذا وإذا خا زبر خا لام واو زبر لو خلوا وإذا خلوا همزة زير إي لام کڑی زبر لا إلى شين زبر شا يا کڑی زبر يا شايا طايا زير طي شياطي نون زيرني شياطيني هاميم زيرهم شياطينهم إلى شياطينهم قاف ألف زبر قا لام واو مد بيشلو قالوا همزة نون زير إن نون ألف زبرنا إنا ميم زبر ما عين زبر ع مع كاف ميم بيشكم معكم إنا معكم همزة نون زير إن نون زبرنا إن ميم ألف زبر ما إنما نون حا زبر نح نون بيش نو نحن إنما نحن ميم سين بيش مس تاه زبر تاه مسته زازير زي مستهزي همزة واو بيش او مستهزئ نون زبرنا مستهزئون وقف की हालत में मुस्तहज़िऊन। आज की वीडियो में इतना काफ़ी है। अपना ख्याल करिए। अल हाफ़िज़।